والسلام على أشرف المرسلين. مرة أخرى نتساءل عن مآل أهم اتفاقية قام بها المجلس الإقليمي لسطات، ألا وهي تأهيل المراكز الصاعدة داخل الإقليم. هذه الاتفاقية اللي كانت تبذل فيها واحد المجهود كبير من طرف السيد الرئيس ومن جميع مكونات المجلس الإقليمي لسطات، بحيث أنه باش يجيب لك اتفاقية بهذا القدر المهم من الدراهم، يجيبها من وزارة السكنة والتعمير في إطار علاقاته الشخصية مع السيدة الوزيرة. بالمناسبة نتقدم لها بجزيل الشكر لأنها ما تردات وسنات الاتفاقية. وفي إطار علاقات مكونات ديال المجلس الإقليمي لسطات مع مؤسسة جهة الدار البيضاء سطات اللي تاهما مشكورين مرة أخرى أنهم سابقوا على الاتفاقية. فكيطرح لنا ديما آخر سؤال هو المآل ديال الاتفاقيات، علاش كيجلسوا في وزارة الداخلية؟ فعلا راه تفضل السيد علي والأخ السي صديق وأثاروا نقاش فاض حول هاد المشوشين اللي كيشوشوا على هاد الاتفاقيات. هاد الناس هادو اللي كيشوشوا على الاتفاقيات راهم تيشوشوا على إقليم سطات، تيشوشوا على المصلحة العليا للوطن، يشوشون ويشوشون. راهم كانوا كيحلفوا تيقولوا والله هاد الاتفاقيات لا داروا، وفعلا هما ما داروش. نحن نلتمس من سيد عامل الإقليم صاحب الجلالة على إقليم سطات أن يقف وقفة مسؤول بجدية على هذه الاتفاقيات. علاش ما بغاوش يخرجوا للوجود؟ ما الإقليم سطات راه أصبحنا نسمع داخل رقعة إقليم سطات بأنه السطات مغضوب عليه، ما عرفنا شكون اللي غاضب عليه، واش السياسي ولا المعين ولا شكون. الله يجازيكم بخير سيد الكاتب العام، بلغ نحن لنا الثقة الكاملة في سيادتكم وفي سيادة العامل الإقليم بأنه رانا نتساءل ما جوج اتفاقيات ديال المجلس الإقليمي اللي راهن عليهم خلال الولاية كاملة ما خرجوش للوجود. اشنو واقع؟ واش حنا عندنا شي مشكل؟ مشكل فينا ولا في من؟ إلا كان في المنتخبات راه فضحوهم. وشكرا.